السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكون بالف خير ان شاء الله، بالصحه والعافيه وباش ما تمنيتو. كي درتو؟ كي دايرين مع هذا الجو؟ كي دايرين مع هاد لا غريب هادي؟ دابا راه بدات الدراري الصغار، السعله والسخانه، وحتى الناس الكبار، حيت هذه هي لا بيريود، هذه هي الوقت ديال كيمرضوا الناس بزاف والدراري الصغار. ونتمنى الشفاء للجميع، كاع اللي مريض ان شاء الله الرحمن الرحيم الله يشافيه، الله يحن عليه ويحن على جميع المسلمين. بون اليوم غادي نحضر لكم واحد لي زونشوا، هي شطون بالعربي تعرفت، هي شطون غادي نديروه في الفران. واللي ما عندهاش الفران تقدر ديروه في المقله فاش كطيب الملاوي، ولكن ما دير لا زيت لا والو. ان شاء الله الرحمن الرحيم نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وشكرا. ودابا غادي نهضر بالعربيه وغادي نهضر بالفرنسي، حيت كيقولوا لي شحال من واحد لي كوار وهذا راهم ابوناو معايا، ولكن ما كنهضرش بالفرنسي. دابا غادي نحاول في هاد لا فيديو هادي غادي نهضر معاهم وما غاديش نطول عليكم وشكرا. هانتوما المشاهدين كما كتشوفوا عندي هنايا لي زونشوا، راه لي زونشوا خديتهم كبار شويه، ماشي السردين هذا، ولكن هادشي هذا لا غوسيت اللي دايره هاد المقادير هادو تقدروا ديروهم في السردين. وهنا راني وجدتها ديجا حيت باش نربح شويه ديال الوقت، وداكشي اللي درت فيها راه هنايا وغادي نوريه لكم. Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va préparer la farce pour les anchois. C'est pas de sardines, mais vous pouvez les mettre en sardines. Bon, là, je l'ai préparé déjà la marinade, mais les ingrédients ils sont là, comme ça je gagne un peu de temps. غادي نرجع للعربيه. بون هنايا لي زونشوا راني نقيتهم مزيان وحيت لهم داك العدم، راه ما بقى والو فيهم كما كتشاهدوا هانتوما. وهنا لا ماريناد راه وشتها ديجا، وهذا راه الطحين ديال الذره، وهنا سودانيه الحار والكمون والتحميره، وهنا الحامض المصير، انا راني درت غير النص، والمعدنوس والقنور ديال الكروفيت والثومه والسوجا ولا سوسي زويتر، هي كما كتشوفوها، ما عرفتش كتبان لكم ولا لا، وزيت البلديه. Bon, pour les ingrédients, j'ai les anchois, j'ai bien nettoyé, regardez comme ils sont. Et après, la marinade, je l'ai préparée déjà, mais voilà les ingrédients, vous allez le voir. Ça, c'est la farine de maïs. Ça, c'est des piments. Au lieu de poivre, j'ai fait ça, mais ça dépend, la personne, il fait comme il voulait. Et ça, c'est du cumin. Et ça, c'est paprika. Ça, c'est citron confit. Et ça, c'est de persil. Et ça, de l'ail. Et ça, c'est de knorr de crevettes. Je le prends chez les Chinois. C'est écrit là halal. Je sais pas il est où. Voilà. Voilà, c'est écrit halal. Je sais pas ce que vous voyez bien ou pas. Et là, c'est le soja. Et là, c'est la sauce d'huître. Et là, c'est l'huile d'olive. Bon, tout ça, j'ai pris 3 cuillères à soupe de l'huile d'olive et 1 cuillère à soupe de sauce soja et 2 cuillères de excusez-moi, là 1 cuillère à soupe de sauce d'huître. Et là j'ai pris 2 cuillères ou 3 cuillères à soupe de sauce soja, et j'ai pris la moitié de citron confit, et j'ai pris le persil, et ça de l'ail je l'ai râpé aussi, et j'ai pris ça aussi, je l'ai mis. J'ai pris les épices là et je les ai mis. Le sel je l'ai pas mis parce que c'est ça les sauces là, qu'est-ce que j'ai mis avec le citron confit, et j'ai mixé tout. Si vous voulez mixer, si vous voulez couper, moi je l'ai coupé sur la planche, j'ai coupé tout. فوالا كما كتشاهدوا هنايا راني درت عندي هنا السودانيه، وعندي الكمون، وعندي التحميره، وعندي السيترون راني درت غير النص، وهنا المعدنوس راني درت، ما درتش القزبور، ودرت الكنور ديال الكروفيت راه مكتوبه فيه حلال، راه ما تتبانش مزيان حيت راه صغيره، كناخذوا في المغازه الشينوا. وهنا الثومه الحمراء حتى هي حكيتها، وعندي هزيت 2 معالق ديال زيت البلديه، هزيت معلقه ديال الصوص زويتر، وهزيت 2 معالق ديال لاصوص السوجا،
وهذاك الشيء كامل جمعته. وانا قطعت هذا لي زانغريديون اللي وريت لكم، قطعتهم انا غير فوق القطاعه. وانتم بغيتو طحنوهم وهانتوما تابعوني وغادي تشوفوا ان شاء الله الرحمن الرحيم كيفاش غادي ندير. وفي الاخر غادي نحتاجو الطحين ديال الذره، هو غادي حيت نعمرو هاد لي زونشوا هادو من الداخل، وغادي نحطو واحد على واحد، ومن بعد غادي تشوفوا كيفاش غادي نديرهم وغادي ندخلوهم الفران. les anchois ou les sardines, l'importe, vous le prenez comme ça, vous faites comme ça, voilà, et vous faites un sur l'autre, et vous posez, et vous continuez jusqu'à vous finir tout ce que vous avez. Moi j'ai 1 kg de anchois, j'ai pris les grands là, c'est pas les petits. Franchement ils sont bien et tout, c'est pas... je préfère ça par rapport le sardine, ils ont pas l'odeur là plus fort ou quelque chose. كما كتشاهدوا هنايا هانتوما راني درت هنايا هذيك لا ماريناد كنعمرها من الداخل وتتجي هائله. هذيك لا ماريناد الصراحه كتجي زوينه بزاف. ولا الملحه راني ما ذكرتهاش حيت راني ما درتهاش في مره الملحه، حيت لي صوص راهم مالحين ديجا. والا كنت غلطه في شي حاجه في شي ما نعرف ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تكتبوها لي في لي كومونتير وغادي نفهم لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. كما كتشاهدوا هذا سميتو السيترون مرقد، الحامض مسير تيجي زوين بزاف لافارس الصراحه، احسن من داك لو جو اللي كنديرو ديك لا ماريناد اللي تنديرو ديما ديال الحوت راه معروفه. ولكن بالنسبه للثومه راهي الا ما لقيتوش الثومه الحمراء استعملوا الثومه غبره احسن لكم، حيت الثومه البيضاء ما خداماش هذيك ما تستعجبنيش هذيك، وحتى هي ما كتطلقش لوغو مزيان ماشي بحال الثومه الحمراء. انا الثومه الحمراء تنجيبها معايا من المغرب، تنجيب فيها بزاف وما تضيع عليش صراحه، كتدي لي تقرب حتى ل 8 شهور كتدي ليا وتيكونوا الناس عاوتاني غاديين. فوالا فيت كوم سا et vous posez dans le plat que vous allez mettre de l'eau four. Voilà, ils sont pas gras ou sont pas, franchement ils sont frits. المهم تابعوا نتوما بحال هكا. اي مرا تبارك الله عليها وراه عارفه الطريقه ديال الحوت كيفاش كيطيب، ولكن انا دابا درت له طحين ديال الذره وغادي نديروه في الفران. ونتمنى لوصفتنا الاعجاب ديالكم. وبالنسبه لاصوص لا ماريناد اللي شاط ليا ديك الشرموله باش عمرت، هذيك غادي نديرها اللوبيا اليابسه راني درتها وغادي نديرها لها ونزيد لها مطيشه الحك، وهادشي غادي تجي حتى هي زوينه بهاد لاصوص هادي. وجربوها وردوا عليا الخبر. Comme vous voyez là, la marinade qu'est-ce qui me reste, je l'ai mis à la haricot blanc. Je l'ai mis et comme ça je leur rajoute un peu de tomate concentrée avec l'huile d'olive et un peu de sel et c'est tout. Et j'espère que vous allez aimer cette recette qu'est-ce que j'ai préparé. Et merci beaucoup, merci à tous. Et le plat c'est bon, je vais le faire rentrer dans le four. Et شكرا بزاف. كما كتشاهدوا هنايا هذيك لاصوص خويتها وكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وشكرا بزاف. شكرا على المشاركه ديالكم. فوالا نوتر باسون كوم إلي. Le résultat franchement c'est magnifique. Voilà هانتوما كتشاهدوا النتيجه ديالو كيفاش خرج وتيجي زوين بزاف لا يقاوم المذاق ديالو الصراحه، تيكون زوين بزاف. ونتمنى تجربوا وينال الاعجاب ديالكم. وبسلامه عليكم الى فيديو مقبل ان شاء الله. au revoir tout le monde. La prochaine vidéo, Inch'Allah.